الحمد لله الذي رزقنا عيدا جديدا وفرحة جديدة وعاما جديدا. اللهم ارزقنا وارزق جميع المسلمين. اللهم لك الحمد على هذه النعمة وعلى جميع نعمك يا رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، اللهم لك الحمد حتى يبلغ الحمد منتهاه. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. كي دوزتوا عيدكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوه بخير وعلى خير، وشفتوا الاحباب وشفتوا وزرتوا العائلة وصلتوا الرحم. جيتكم في vlog العيد ونشارك معكم كيف دوزنا نهار العيد. الله يرزق الجميع من فضله وخيره وإحسانه وكرمه إن شاء الله يا رب العالمين. كيف ما وريتكم الحويجات ديالنا ديال صباح العيد، فقت مع 6 ديال الصباح، وجدت الحويجات الدراري، حطيتهم جبادرات ديالهم، لبست ليهم حويجاتهم، باركنا العيد لبعضياتنا، عطيت للزوج الكريم حتى هو الجلابه ديالته، وجدت حتى انا القفيطان ديالي كيف ما كتشوفوا، وانطلقوا هما للمسجد. يعني ديك فطروا شي شوية كاكلاو تميرات ومشاو للمسجد، حيتاش داروا مع 7 خاصهم يكونوا في المصلى، فخداو الصلايه ديالهم ومشاو. انايا هاد المرة ما تمكنتش انني نمشي، فلبست قفيطين ديالي، لبست عليا les accessoires ديالي ومشيت نوجد الطبيله ديالي بلا ما يجيو. هنا انا درت الريش بوند والفقاص وواحد الغريبة ديال الكاوكاو، ان شاء الله مرة اخرى غنشاركها معكم. وعمرت لي واحد البريريد والكيك مع المسمن، راني وجدتهم البارح في الليل، وجدتهم عند ناس. هاد الكيك اللي غنشارك معكم خطيرة البنات، واعرة ان شاء الله. الا بغيتوا انني نشاركها معكم كتبوها لي في les commentaires، راها خطيرة. عرفتي جات معلكه، باتت بقات معلكه، عاودت عاوتاني خليتها حتى الغد، يعني كاين فيها اللي قسم الله وبقات هكاك ما شاء الله رطبه ومعلكه. درتها بالزبيب ومكسرات، خطيرة خطيرة البنات. هي كيف ما كتشوفوا واقتصادية، اهم من هادشي كاملة. المهم وجدت اللي قسم الله، شوية ديال اللوز، شوية ديال الكركاع، واحد الكيك ومسمنات، شوية ديال التميرات، واحد البريريد ديال اتاي. وبطبيعة الحال حنا المغاربة معروفين، يعني كنديروا التخمال قبل من العيد، فبطبيعه الحال قبل ما نعس في الليل تقاد الصالون، بخرتو، غير صبحت الصباح وجدت ليه داكشي. وهنايا الصويني ديالتي راني عمرت اتاي، الصينية التقليدية ديالنا، وهاد الكويسات هكا. المهم وريتكم كيفاش طلع اتاي، راه طلع على المهل وعلى الخاطر، مكشكش يا خياتي. المهم في هذا الروتين غادي نوريكم العادات ديالنا، نوريكم التقاليد ديالنا، نوريكم بزاف ديال الحاجات اللي يعني نقدروا نتشاركوا فيها. فغطيت لي الطبلة، يعني هادشي قبل ما يجيو، غطيت الصينية. هذا الزيف ديال الطرز الفاسي غطيته، ضروري كيكون هاد الزيوفه في اي بيت مغربي، هادو من تقاليدنا العريقه. وضروري باش تحسوا بديك الاجواء كبيرات العيد الاضحى يكونوا في البيت، النسمات ديالهم وهذاك هما الاجواء. فهنايا الحمد لله ذبحنا، ما بغيتش نصور لكم الحولي وداكشي، يعني نظرا لي بزاف ديال الحوايج واقعين هاد السنة، يعني وريتكم غير ذبحنا. وهنايا عزلت الكبده والريه والطحان هنا وحدهم، وهنايا المسيرنات، وهنايا دايرة الكليسه ديالتي في السطح، قاديت يعني كلشي في السطح، عاد نزلت على حساب الروينه. هنايا غسلت كلشي الحمد لله تبارك الله، طلعت بيضة ما شاء الله منقيقيه، قديت المهم. وهنايا صافي ساليت كلشي ونزلنا، قدينا كبده هي باش غادي نتغداو. فحنايا البنات ما كنديروش الكبده، كيديروا بعض المناطق انها كيديروا في الشوايه المرة الاولى والثانية، حنايا كنسلقوها، يعني داكشي باش غادي تبان لكم بحال تقلص الحجم ديالها، ولكن هذه هي طريقتنا حنا في الجنوب الشرقي، وكتجينا لذيذة وفن. كتسلقها مع الملحة، كتبدا تسلق واحد تقريبا واحد ربع ساعة الى 10 دقائق مزيان في واحد الكاميله مغطين عليها هي والقلب. وحنا ما كنديروش الريه ابدا، غير القلب مع الكبده، وكنقدوهم اللي كيتسلقوا، يعني كنبدا نقطعوهم وندوروهم في بولفاف مع الشحمه وكناكلوهم. هنا تغدينا، وهنايا دايرة واحد البريريد طالع على المهل على المهل، كيتشحر، درتو بالنعناع. الحمد لله وليداتنا دايرين بينا فرحانين ناشطين. الاجواء حنا اللي كنصنعوهم، الاجواء ديالنا حنا اللي كنخلقوا السعادة الى بغينا. فما كنتظروش اننا مثلا كنسمعوا بعض الناس انهم كيقول لك لا هاد العام ما فرحانينش. لا اختي، هذيك سنة ديال الله عطانا. مادام سيدي ربي يسر ليك انكم شري يعني قمتوا بواحد السنة اللي راه اجر ويسر لكم، ففرحوا يعني بغض النظر عن ما يجري في هذا العالم. ولكن هذيك راه سنة ديال سيدي ربي، خاصنا نفرحوا بها ونحسوا بها في احسن، ونقوموا بها في احسن حله وفي احسن وجه. هذه العطريه ديالنا اللي كنديرو حنايا مع الكبده، كنديرو شوية ديال الكمون، شوية ديال السودانية حارة ومليحه، وواحد شوية ديال واحد النوع ديال العطريه حنايا كنقولوا اسكات، كيكون فيه بحال مجموعة ديال العطور ان شاء الله. هنايا صافي بعد ما كلينا، قطع لي الزوج الكريم، فصل لي في العشية هادشي حتى يعني ما بين المغرب والعشاء، فصل لي الخروف نشف وكلشي، قاديت كل حاجة في بلاصتها. التقليه قطعتها، قطعنا اللحم ديال الشوا كنقطعوه في دقه واحدة، داكشي اللي غادي نستهلكو هذيك الايام. وكندير له الشرموله ديالتو، كيبقى يتشرمل على خاطرو، وكنعزل في الميكات. فهكا ما كنبقاوش كل ساعة نعرفوا نوحلو اشنو بغينا نجبدو، ولا تجبدي واحد الميكه تلقاي فيها العظام او لا. من الاول كتقدي كل حاجة، قديتهم في بلاستيكات. هنايا وحده كنقولها تير فيه، هي اللي قديت الصباح ديال العيد، راه غنشاركها معكم، كتطلع خطيرة ورائعة. هنايا اللحيمه درت ليها العطريه المهم ديالها، شوية ممكن حاجة معزله وحدها. هنايا ديال القديد، الشحمه وحدها، كل حاجة الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين. هنايا استفتهم في الفريغو. وهنايا الغد لي كملت معكم الروتين ديال الغد لي. هذه هي تيرفي اللي كنقول لكم كنقادوها غير باللحم والخل اللي كنوجدو حنايا ملي كيدخل الشهر. وهنا راه طايبه تتجي فتية بنينه بطبيعة الحال مع اتاي. حنا المغاربة اتاي اتاي الصباح عشي، الصباح عشية قايله اتاي، وراه كطلع البنات خطيرة. المهم نتوما الا بغيتوني نقدم معكم شي وصفه من هاد الوصفات قولها لي في les commentaires على الراس والعين. نسيت ما قلت لكمش، مشيت مع الاجواء ونسيت ما قلت لكمش ديروا لي واحد ال like واحد ال commentaire تشجيعي، واللي ما اشتركتش اشترك مرحبا بها. ووجبه الغداء درت لهم اللحم بالبرقوق، جا خطير. واللحم الحمد لله تبارك الله جات فتية وحلوه، الله يبارك ما شاء الله حلوة البنات. ومناضه المساند الرسمي بطبيعة الحال حنا ردينا البال باش ما تكون شي حاجة مقاطعه. وهنايا القديد ديالي شرط الكرداس، القديد، الشقيوه اولا المجبنه. وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى الفيديو ينال اعجابكم ومع السلامة.